بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أصدقائي الكرام مع مكعب سكوير 2 من هذه الشركة. نأتي نفتح العلبة كي نخرج المكعب من العلبة. هذا هو المكعب من هذه الشركة. هنا من الخلف اسم المكعب موجود. هذا المكعب أصدقائي يختلف عن سكوير 1 من حيث أن الزوايا الأربع للوجه الأعلى هنا كاملة قطعة واحدة، بينما هذه الزوايا مقسومة، نفس الزاوية مقسومة يمين وشمال. هذا الفرق الوحيد بين المكعبين. نأتي هنا، لاحظ هذه الزاوية أضعها هكذا. الآن ممكن أني أفره فانقسمت الزاوية. يأتي مثل هذا المكعب مكعب أبيض، هذا المكعب أسود، يأتي مثله أبيض مثل هذا، وكذلك يأتي مثل هذا المكعب منزوع اللاصقات، ليس فيه لاصقات، وهو من هذه الشركة سكوير 2. نفتح العلبة. هذا هو منزوع اللاصقات مقسم. لاحظ أتت معه ورقة إرشادات وتعليمات. نفتح الورقة لنلاحظ ماذا يوجد بها. هذه الورقة، وهذه من الخلف. إذن ماذا عندنا؟ مكعب فيه لاصقات بلون أسود، وآخر بلون أبيض، ويوجد مكعب منزوع اللاصقات. نأتي إلى هذا المكعب. في البداية أقوم بتجميع الزوايا. هنا على اليمين أضع زاوية قطعة تناسب على اليسار. الهدف في النهاية بعد ما أخلص من تجميع القطع للزوايا الكبار إني أحوله إلى مكعب سكوير 1 هكذا فقط. إذا حولته انتهى الأمر. تمام. راح أخلط المكعب ثم نأتي له. هذا شكله من بعد ما قمت بخلطه. أيضا قمت بخلط مكعب سكوير 2 منزوع اللاصقات. راح نلعب على هذا المكعب. هنا الزوايا، توجد زاوية صفراء وبيضاء. راح نبدأ بالبيضاء. لاحظ هذا الطابق العلوي، هذا الطابق السفلي. الأوسط يبغاله تعديل في البداية. كيف أعدله؟ أفر هكذا، استعدل. الأوسط انتهينا منه. أضع إبهامي على القطعة القصيرة في الشمال هكذا، وليس في اليمين، ممنوع. في الشمال هكذا. الآن عندي القطعة البيضاء، راح نبتدئ بها. هذه ما ينفع أأتي بقطعة هكذا هكذا، يكون هنا المضلع للمثلث الطويل بهذا الاتجاه، ما ينفع. أبغاه هكذا في البداية.
القطعة البيضاء هنا التي يجب أن تلتئم مع هذه القطعة، ما هو لونها؟ كيف أعرف؟ أقوم بفر هذه إلى هنا، ثم أنظر اللون الآخر، يجب أن يكون هنا أزرق. أبحث عن أبيض أزرق، توجد قطعتين، هذه قطعة أبيض أزرق وهذه قطعة. هذه لن تنفع، راح تنفع هذه، لأن هذه لو جاءت تلتئم، أبيض أزرق لو جاءت تلتئم، بينما هذه تكون مثل الأحمر مضادة لها، لن تلتئم وجه لوجه. هذه صحيحة. أنزل هذه تحت هنا، أفر أضعها في الخلف، هذه هي، أضعها هنا عند الفاصل، تمام، ثم أصعدها، أتت، يا سلام، وبهذه الطريقة جاءت أول زاوية. الزاوية التي بعدها هنا أبيض أبيض، لكن بهذا الاتجاه لن ينفع، أبغى بالعكس، راح أأتي بزاوية من الأسفل. هنا أخضر أبيض أخضر، الزاوية التي عندها المقابلة لها ما لونها؟ نأتي لنرى، أضع الأخضر عند الأخضر، هنا اللون برتقالي، لاحظ لو أفر برتقالي، إذن يجب أن تكون القطعة هنا برتقالي، أبحث عنها أبيض برتقالي، هذه محجوزة، هذه لاحظ هنا أحمر برتقالي، مستحيل يلتقي الأحمر عند البرتقالي في زاوية واحدة، هنا متقابل، إذن هذه أتت لكن غير صحيحة، يجب فصلهما، أنا أريد البرتقالي، إذن عندنا أبيض أخضر، البرتقالي أضعه في الخلف هنا عند الفاصل، ثم أحرك اليمين. لاحظ هذه أنا صنعتها كلا، لأن أزرق أخضر لا يلتقيان في زاوية واحدة، هذه خطأ. هذه صنعتها نعم، هل إذا حركت راح تنفصل وتتضرر؟ كلا، هي في مأمن، إذن أحرك. وبهذه الصورة انتهينا من صنع ماذا؟ زاويتين، هنا واحدة وهنا الأخرى. الآن أأمن عليها، أفر عندي هذه غير صحيحة، لا يجتمع الأزرق والأخضر، أأتي بها، هي هكذا لن ينفع، راح أأتي بهذه، أضعها هنا، أفر، هكذا ينفع، أحمر، تمام. ماذا هنا المفترض؟ أتت هذه بالصدفة، المفترض أفر أخضر، لاحظ أتت بالصدفة وصحيحة، إذن انتهينا من واحدة، اثنتين، ثلاث، بقيت الرابعة والأخيرة من القطع البيضاء. أضع هذه هنا، أأمن عليهما، وهذه هنا، هذه القطعة أبقاها في الأعلى هكذا. هنا أزرق، ماذا يجب أن تكون القطعة الملاصقة لها؟ أبحث هنا أزرق أحمر، إذن هنا المفترض أبيض أحمر، هذه هي، هذه القطعة أنزلها تحت، أأتي بها في الخلف هنا عند الفاصل، هذه هي، ثم أصعدها. هل هذه راح تتأثر إذا فريت؟ لا،
هل هذه تتأثر؟ كلا، ولا هذه. أفر. يا سلام، انتهينا من 1 2 3 و4. الآن ننتقل إلى القطع الصفراء. هنا عندي قطعة جاءت أحمر أزرق لأمتحنها. هذه صحيحة. كيف صحيحة؟ لأن المفترض الامتحان يكون من تحت أسفل، لكن توجد صعوبة لنقل القطع إلى أسفل في كل مرة، لذلك راح أمتحنها في الأعلى. هنا اللون يجب تغييره بالنظر في ذهنك. إذا كان هذا أحمر، هذا يكون أزرق لأن المقابل له أزرق. إذا كان هذا أحمر في ذهنك تقول برتقالي لأن المقابل له برتقالي. هذا بالنسبة للزوايا الصفراء المفترض هي تحت. إذن هذه صحيحة، أحمر أزرق لأن هذا في ذهنك أزرق. 1 صفراء صحيحة. أفر هنا التأمت، لكن هل هي صحيحة؟ أجرب. أضعها هنا. هنا أخضر، هنا أزرق. صحيحة لأن هذا في ذهني أخضر. برتقالي أخضر، برتقالي أخضر. صحيح صحيح. لنرى الأسفل. هنا راح أصعدها. هل ينفع هذه أصعدها هكذا؟ كلا، دمرت زاوية. أأمن عليها هكذا. أتت. الآن أضعها هنا. هل ينفع أفر هكذا؟ كلا، راح تتدمر هذه. إذن أأمن على هذه هكذا. رجعت هذا. أمتحن. هنا برتقالي وهنا أزرق لأن هذا في ذهني لون أزرق مقابل الأخضر أزرق. هذا في ذهني أزرق. هذه زاوية صحيحة. 3 زوايا صحيحات. بقيت الأخيرة. أأتي بهذه في الأعلى. أأمن على هذا لكي لا ينفصل. أأتي بهذه القطعة. هنا لا يوجد شيء ينفصل، وهنا لا يوجد. أفر. أتت، لكن لا تنفعني هكذا. إذن أأتي بهذه. هنا لا يوجد شيء أنا فعلته ينفصل. أفر. أتت هنا. أقرب. الآن أرجع. هنا أخضر، هذا أخضر. المفترض القطعة هنا ماذا؟ أحمر. أنا أراه أحمر، المقابل له أحمر. أين القطعة أصفر أحمر؟ خلفها، وهي القطعة الوحيدة الباقية. راح أنزلها. أضع الأخضر هنا أريده. أبقى أنزل هذه، لكن هنا ينفصل. مشكلة. لذلك راح أضع هذه هنا. في الأسفل لا يوجد شيء ينفصل. أفر. أضع الآن هذه هنا الأحمر. في الأسفل لا يوجد شيء ينفصل من الزوايا الكبار. الأحمر أنزله تحت. نزل. أضعه في الخلف هنا، وهنا لا يوجد شيء من الكبار ينفصل، وهنا لا يوجد شيء. الأخضر أضعه هنا. الآن هنا مشكلة تنفصل، لذلك يجب إبعادها. أضع هذه هنا هكذا. أفر. أتى الأحمر. أفر الأسفل هكذا.
لا يوجد شيء ينفصل. أرجعه الآن. هنا الأخضر لا يوجد شيء ينفصل على اليمين من الزوايا الكبيرة، يخترب. أفر تحت لا يوجد شيء من الزوايا الكبيرة ينفصل. إذن أفر التأمت آخر زاوية، وبهذه الصورة تماما حولنا هذا المكعب إلى سكوير 1. دمجنا الزوايا، انتهى الأمر. في البداية نقوم بتعديل هذا الشكل إلى شكل منتظم على هيئة مكعب. راح أفر هذه هكذا. هنا أتى بقي الأوسط. كيف أقلب الأوسط؟ أعدل هذا يمين ثم أعلى 6 مرات، ثم يمين ثم أعلى 6 مرات، ثم يمين. استعدل الوسط. الآن نأتي إلى الألوان. الخطوة الأولى هي أني أجعل جميع الزوايا الكبار في الأعلى لون موحد. إذا كان هنا أحمر وعلى الشمال أزرق، فإن أعلى يكون لون أصفر. إذا قلبت الأزرق صار يمين، إذن أعلى أبيض. إذا قلبت الأزرق صار شمال، إذن أعلى أصفر. أتى أصفرين، أريد هنا أصفرين. أضع القطعة القصيرة على الشمال. هنا الأصفرين، أقوم بفر الأعلى هكذا، ثم أنزل الأبيضين. أريد تنزيل الأبيضين، إذن أضع الأبيضين هنا. أحافظ على الأصفرين لأن المطلوب بالأعلى أصفرين. أنزل الأبيضين وأأتي بالأصفرين هكذا. الآن أتى الأصفرين بهذا الشكل. أصبح كله في الأعلى أصفر للزوايا الكبيرة، وفي الأسفل كله أبيض للزوايا الكبيرة. طبعا ما راح أفصل جميع الحالات والقوانين. الحالات والقوانين كلها موجودة في حل مكعب سكوير 1. نأتي إلى المرحلة التي بعدها، وهي ترتيب أماكن الزوايا الكبار. هنا على اليمين برتقالي، وهنا أزرق على الشمال. خطأ، أفر. هنا على اليمين أحمر، وهنا برتقالي على الشمال. خطأ، يجب أن يكون يمين وشمال لون متماثل. هنا على اليمين أزرق، وهنا أحمر على الشمال. خطأ، هنا متماثل على اليمين والشمال لون أخضر. أضع اللون المتماثل خلفي كي أعدل بقية الألوان الأخرى للزوايا الكبار. ثم أطبق القانون التالي: يمين أعلى 3 مرات مع عقارب الساعة. 1 2 3. أسفل 3 مرات مع عقارب الساعة. 1 2 3. يمين أعلى مرة واحدة عكس عقارب الساعة، ثم أعلى 3 مرات. هذه 1 2 3. ثم يمين أسفل 3 مرات عكس عقارب الساعة. 1 2 3. ثم يمين أسفل مع عقارب الساعة 3 مرات. 1 2
3 ثم يمين أسفل عكس عقارب الساعة 3 مرات 1 2 3 ثم يمين. يا سلام، أصبح هنا يمين وشمال لون موحد وهو البرتقالي، وهنا يمين وشمال لون موحد وهو الأزرق، وكذلك الأحمر والأخضر. الآن الطبقة السفلية، هنا يمين وشمال لون غير موحد. كيف أعدل ألوان الطبقة السفلية؟ ينفع أجيبهم في الأعلى هكذا؟ طبعا لا، لأن القطعة القصيرة يجب أن تكون شمال، الآن أصبحت يمين. إذن أستخدم القانون التالي لتبادل الطابق الأسفل أعلى والأعلى أسفل. تمام؟ القانون: يمين أعلى 6 مرات 1 2 3 4 5 6، أسفل 6 مرات 1 2 3 4 5 6 يمين. انتهى. صار الغير عدل يمين وشمال في الأعلى، العدل اللي أنا عدلته أصبح في الأسفل. الآن أعدل الأعلى. عندي هنا يمين أحمر شمال أزرق، ألوان غير متماثلة، خطأ. وهنا هنا متماثل، أخضر أخضر، يمين وشمال. أضع الصحيح خلف، ثم أطبق نفس القانون السابق. يمين أعلى 3 مرات مع عقارب الساعة 1 2 3، أسفل 3 مرات مع عقارب الساعة 1 2 3، ثم يمين أعلى 3 مرات عكس عقارب الساعة 1 2 3 يمين، أسفل 3 مرات عكس عقارب الساعة 1 2 3 ثم يمين، أسفل 3 مرات مع عقارب الساعة 1 2 3 ثم يمين، أسفل 3 مرات عكس عقارب الساعة 1 2 3 ثم يمين. لاحظ استعدلت الزوايا الكبار، هنا برتقالي يمين وشمال، هنا أخضر يمين وشمال، وهكذا. الخطوة التي بعدها تعديل ألوان المثلثات، يجب أن تكون جميعها تحمل اللون الأبيض. هنا 3 غير صحيح. ما العمل؟ عندي عدة قوانين لمعرفتها، الرجوع إلى مكعب سكوير 1 للمقطع السابق. إذا أتت 3 هنا في الأعلى أضع الصحيح خلفي، 3 غير صحيح، أصفر، المفترض أبيض. أثر هكذا عكسي، وليس من اليمين للشمال، لا، عكس اتجاهي. الآن أضع الأسفل هكذا، الصحيح شمال. تمام؟ ثم أطبق القانون التالي: أعلى مع عقارب الساعة مرة واحدة يمين، أعلى 3 مرات مع عقارب الساعة يمين، أعلى 3 مرات مع عقارب الساعة يمين، أسفل مرة واحدة عكس عقارب الساعة، أو أعلى مرة واحدة عكس عقارب الساعة، أسفل مرة واحدة مع عقارب الساعة يمين، أعلى 3 مرات عكس عقارب الساعة يمين، أعلى 3 مرات عكس عقارب الساعة يمين، أسفل عكس عقارب الساعة مرة واحدة. لاحظ جميع القطع الصفراء نزلا تحت. الآن نأتي لتعديل القطع الجانبية. هنا عدل برتقالي، هنا عدل أخضر، بقيت آخر قطعتين. أضع آخر قطعتين، واحدة أمام والأخرى
يمين، تبادل بالمتجاور. يجب أن تكون القطعة القصيرة هنا. القانون: يمين أعلى 3 مرات عكس عقارب الساعة. 1 2 3. يمين أسفل 3 مرات عكس عقارب الساعة. يمين أسفل 3 مرات مع عقارب الساعة. يمين أسفل 3 مرات عكس عقارب الساعة. يمين أعلى مرتين مع عقارب الساعة. يمين أسفل مرتين عكس عقارب الساعة. يمين أعلى مرتين عكس عقارب الساعة. يمين أعلى 4 مرات مع عقارب الساعة. يمين أسفل مرتين مع عقارب الساعة. يمين أسفل مرتين عكس عقارب الساعة. يمين أعلى عكس عقارب الساعة. أسفل عكس عقارب الساعة 4 مرات. 1 2 3 4. يمين أسفل مع عقارب الساعة 3 مرات. يمين. لاحظ تبادلت القطعتين. الآن هذا تدمر. الأوسط كيف أعدله؟ يمين أعلى 6 مرات، ثم أسفل 6 مرات. يمين أو يمين أعلى 6 مرات. يمين. استعدل الأوسط. نأتي إلى الطابق الأسفل. أيضا تبادل آخر قطعتين بالتجاور. أصعد الأسفل أعلى، لأن القطعة القصيرة يجب أن تكون شمال، ما ينفع هكذا القطعة صارت يمين. تمام؟ قانون تصعيد الأسفل أعلى. يمين أعلى 6 مرات، أسفل 6 مرات. يمين. صعد. صار الغير عدل في الأعلى. أبدل بين القطعتين نفس القانون السابق للمتجاور. طبعا تأتي حالات آخر قطعتين للمتقابل، أو 3 قطع أو 4 قطع، كلها موجودة في طريقة حل سكوير 1. نأتي الآن نبدل آخر قطعتين بالمجاور نفس القانون السابق. يمين أعلى 3 مرات. يمين. أسفل 3 مرات. يمين. أسفل 3 مرات. يمين. ثم أسفل 3 مرات. ثم يمين. أعلى مرتين. يمين. أسفل مرتين. يمين. أعلى مرتين. يمين. أعلى 4 مرات. ثم يمين. أسفل مرتين. يمين. ثم أسفل مرتين. يمين. أعلى مرة واحدة. أسفل 4 مرات. يمين. أسفل 3 مرات. يمين. بدلت بين آخر قطعتين. كيف أعدل هذا؟ يمين ثم 6 مرات هكذا. يمين ثم 6 مرات. يمين. يا سلام، استعدل المكعب. بقي تبديل البرتقالي مع الأحمر. الطريقة: يمين ثم أعلى 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. ثم يمين أعلى 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. ثم يمين. ثم أقلب هكذا، الأصفر أعلى أجعله الأعلى أبيض، وهنا أعدل أفر الوسط هكذا. ثم يمين أعلى 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. يمين
أعلى 6 مرات، 1 2 3 4 5 6 يمين. يا سلام! وبهذه الطريقة تم حل مكعب سكوير 2. شكرا لكم أصدقائي الكرام على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.